اش اشرف، واش نقدروا نعتبروا هذا احسن هدف ماركيتي في المشوار ديالك، le meilleur but؟ والا احسن but اللي درت دابا، pero فرحان اللي عاونت الفرقة و continue comme ça، وفرحان اللي دوزنا المرة الجايه. لا، كنت كنتريني هكينا شوية مع الدراري وشفت شي فيديو ديال ال gardien كيمشي داغيا لاخر بلاصه، وقلت بوفا خليني هذه غادي نسيبها، الحمد لله دخلت وعاونت الفرقة مورانا، وغادي ان شاء الله غادي نديروا كلشي باش نديو الكاس المغرب. كاينين شي مشجعين اللي معايا وكنشكرهم على الميساجات ديالهم، واخا ما نقدرش نجاوب كلشي. وبالنسبة اللي كينتقدوا كنتمناهم انهم يعرفوا ينتقدوا، لحقاش حتى حنا عندنا عائلات وعندنا والدين كيدخلوا يقراو داكشي. الكره كتبقى كيف ما هي. الحمد لله كيف ما قلت لهم ديك النهار، انا ما كندخلش باش نماركي، كندخل باش نعاون الفريق كامل، باش نجري، باش نتقاتل، باش نلعب على هذا ال drapeau. هذا هو. فرحان اننا غادي نبقاو هنايا في ياوندي. من الماتش اللي فات وحنايا كنفكروا بان خصنا نبقاو هنايا. الحمد لله اللي كنا لاعبين على الرباح وعلى التعادل. ما كتبش لينا نربحوا هذا الماتش هذا. الحمد لله اللي حققنا التعادل باش نبقاو هنايا، والخير القدام ان شاء الله. كنتمنى من الجماهير كاملين انهم يكملوا بالتشجيعات ديالهم لهذا المنتخب المغربي، لان كيف ما قلت ديك النهار الماتشات ماشي صعابين، الماتشات كيتبدلوا، اي فرقه في اي لحظة تقدر تخسر، في اي لحظة تقدر تتعادل. وبالنسبة لي انايا، كالمباراه اللي قدمت في هذا الماتش هذا، لانني دخلت باش نعاون الفرقة وباش نجري باش نلعب حتى اخر دقيقة اللي غيعطيني المدرب. بالنسبة للجماهير اللي كينتقدوني، كنتمناهم انهم ينتقدوا يعرفوا كيفاش ينتقدوا، لحقاش عندنا عائلات، عندنا والدين كيدخلوا كيقراو داكشي، يحاولوا يعرفوا ينتقدوا بلا سبان بلا والو. الحمد لله ماتش مزيان كما قلت لك، طرا داك الخطا ديال الزلقه، ولكن الحمد لله كره هذه mais خص تكون قوي. طرات داك الخطا، ولكن الحمد لله عندنا groupe قوي، كنا خاسرين 1-0، تعادلنا 2-1، تعادلنا، هذاك الشيء بان عندنا واحد ال groupe مزيان، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله في الماتش الجاي ان شاء الله. لا فتش في واحد البلاصة كانت بحال اللي كانت خاوية، زلقت كره هذه شطرات، مرات ماركي ليه سفيان انت زوين، مرات زاك سفيان خايب، كره هذه ما عندنا ما نديرو، كاين الحمد لله كما قلت لك هو المهم انا الاول le groupe هو المهم. يعني كنا عارفين غتكون مقابله صعبة، كان المبتغى ديالنا هو نحافظوا على الصدارة ديال المجموعة، الحمد لله تأتى لنا داك الشيء. غادي نساو المقابلة ابتداء من الغد، غادي نفكروا المقابلة ديال الثمون ان شاء الله. الخصم اللي كتفكروا فيه اللي باغي يتفاداه؟ يعني انا صراحة بالنسبة لينا وبالنسبة للفريق يعني ما تنفكروش في الخصم قد ما كنفكروا فينا حنايا، خاصنا نكونوا موجودين، يعني اي منتخب غادي يطرحوا خاصنا نكونوا واجدين ان شاء الله. déjà بسم الله. يلا déjà بسم الله ان شاء الله. ويعني حنا المبتغى ديالنا هو المنتخب يفوز، يعني الاهداف غادي تجي ان شاء الله مع الوقت، يعني المهم هو المنتخب يفوز. الحمد لله حققنا الاهم هو دور الثمون ان شاء الله. فيصل الماتش اليوم كان صعيب بزاف، ولكن اسيرينا التعادل واسيرينا الصدارة ديال المجموعة، عاودينا على الصعوبة ديال الماتش. à quel point كانت فيصل؟ الحمد لله الحمد لله الفرقة كاملة خدمت مزيان، الحمد لله رجعنا الماتش التعادل 1 point، حنا الاولين في هذاك ال groupe الحمد لله. دابا غنبقاو هنا في نفس اوتيل في ياوندي، غنلعبوا عاوتاني هذيك ال huitième de finale هنا في هذيك ستاد. الحمد لله دابا عندنا السيمانة باش نوجدوا، باش نخدموا، باش نبريباريو الماتش اللي جاي ان شاء الله. ان شاء الله حيت دابا le plus important هو جا les huitièmes de finale، وان شاء الله يكون خير. حنا بغينا نلعبوا la première place هي le plus important، bien sûr كنا بغينا نربحوا هذيك الماتش ولكن ما كتبش، ولكن الحمد لله خدمنا مزيان. On est tombé aussi contre une bonne équipe du Gabon. كتشوف دابا كتشوف la Coupe d'Afrique تبارك الله، اي فرقه كتقاتل، اي فرقه ما بغاش تخسر، والفراقي كاع ما فراقي كبار بحال السنغال والكوت ديفوار وداك الشيء، كلشي كيديروا التعادل. الحمد لله خدمنا مزيان، خدينا 1 point à la fin ديال le groupe. شنو اللي كتشوف شنو هما الاول والثاني، حنا الاولين الحمد لله. ودابا le plus important ندوزو la huitième de finale ونخدموا مزيان، بريبارو مزيان la huitième de finale باش نكونوا واجدين. ما كاينش فرقه خايب ولا فرقه صغيرة في l'Afrique، لا بلا ما نرجعوا في 2019 فهمتي. داكشي اللي دوزناه انا مازال عندي داكشي في قلبي في دماغي، ولكن. الحمد لله، y a pas d'équipe petite dans cette Coupe d'Afrique. ما فكرناش عاوتاني، ما فكرناش بزاف نبقاو هنا ولا نمشيو لهيه. حنا بغينا نربحوا هذا الماتش باش نبقاو حنا الاولين في هذاك le groupe، داكشي اللي le plus.